يول وياك اندار يا غبي، اندار ول ما تعرف يسارك من يمينك، هسه انت مخبل؟ على ضميرك يا ول. انت ياخذ اعماركم ان شاء الله. هذا جيش محمد العاقور يسمونه جيش محمد العاقور، مو جيش عسكري، مو جيش نظامي يعرف الاستعد والاستاريح، يعرف النظام ويدافع عن ارضه، يدافع عن وطنه، يدافع عن عنده عسكر. لا والله انتم مو عسكر، ترى متت والله متت. شو اسوي ويا الجيش؟ شو اسوي ويا الجيش ما تقول لي؟ الصاعد يسارا تراصف. الى اليسار دور. هذا زر. يمينا انظر هرول. الله يعميكم ان شاء الله. عميان. سيدي سيدي. هذا المرة العقوبة مال كنغر ومال زحف. يلا تعال تعال يلا يلا. عقوبة مال كنغر. كنغر مو هيجي. عجب شلونه؟ شلونه؟ سيدي كنغر هيجي. هيجي سيدي. ارجع ارجع. فرق. هذا الليلة حاضر نفسك، ترى عندنا ازعاج ليلي، الا اقطع قلوبهم وقطعوا قلبي، زين افتهمت؟ نعم سيدي. شوف اقول لك، عندنا ازعاج ليلي، راح نطب جوا، يلا طب وياي. نعم سيدي شفت. شوف اقول لكم، قبل 10 دقائق جاني برقية سرية، ترى باكر من الصبح عندنا ساعة 0 فرضية، على الكل يسمعون، احكي وياهم. خدم تشمن. شوف هذا السبع، عافية ارمي عافية عافية، هذا السبع، شوف شوف شوف، وين ترجع؟ وين ترجع انت؟ عافية سيدي ماكو احد. يلا خش البيت يلا.